والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الحقيقة كنا رسمنا لوحة كده عند سنة تالتة بنات، والبنين كانوا طلبوا مني إن أنا أشرح اللوحة دي في شكل فيديو. هو الحقيقة أنا كمحمد كحلة ما اشتغلتش في محافظة البحر الأحمر، يعني اشتغلت في بعض المدن كشغل بره، يعني اشتغلت في بعض المدن، انما كالاقليم او المحافظه نفسها ما اشتغلتش، فما عنديش بيانات كتيره كافيه عن المحافظه. اللي حصل ان احنا حطينا الخريطه البيز ماب بتاعه محافظه البحر الاحمر، وحطينا عليها شفافه على البورد، وابتدينا بمساعده الباشمهندسات ان هم كانوا بيقولوا لي مثلا ايه الاستخدامات وايه الانشطه الاقتصاديه اللي هنا، وكنا بنوقعها على الخريطه. الخريطة الحقيقة كنا بندرس أو بنحلل التحليل الاقتصادي لمحافظة البحر الأحمر. يعني في الأول كده رسمنا البحر الأحمر بتاعنا كده الحدود، ودي الحدود الإدارية للمحافظة. ابتدينا بشكل مش دقيق قوي، يعني رسمنا المحاور العرضية اللي رابطة بين محافظة البحر الأحمر وبين مدن الوادي. ممكن يبقى فيها اخطاء، بس كان شكل توضيحي ان انا اعرفهم فيه ازاي يشتغلوا يعني. فقلنا ايه، كتبنا هنا محاور التنمية القائمة وسيتم تنميتها اقتصاديا. يعني انا في الدراسات بقول محور تنموي قائم، بقول مناطق استخراجية، بقول دي مناطق استصلاح زراعي، مناطق اصلاح زراعي. انما في التحليل لازم اقول انا هعمل فيها ايه. لما بقول محاور تنمية ما ينفعش اسكت، لازم اقول محور تنمية يتم تنميته اقتصاديا او تنميته عمرانية. لما باجي برضو بقول مواني قائمة ما بقولش المواني واسكت، لازم في التحليل اوضح كل حاجة ايه المطلوب مني في هذا النشاط الاقتصادي القائم. فنيجي هنا في الخريطة، قلنا دي محاور تنمية قائمة، وبعد كده اللي باللون الاحمر دي يا شباب المناطق المنماة اقتصاديا على المحاور العرضية. خدنا كده بفر زون حوالين كل محور عرضي بالشكل ده، وتنمى اقتصاديا زي ما شرحنا في الفيديوهات اللي قبل كده. ممكن تبقى بقى مناطق استثمارية، مناطق تجمعات عمرانية، يعني خدمات، ممكن مشروعات ذات عائد اقتصادي على هذه المحاور. بعد كده حطينا المواني القائمة، حطينا ده المينا بتاع القصير وده مينا سفاجة، ماشي تقريبا يعني مكانهم تقريبية. وبعد كده ما قلناش موانئ قائمة بس، موانئ قائمة تعمل كأقطاب نمو اقتصادية، ماشي. لأن طبعا الموانئ عادة بتبقى من المشروعات اللي هي الجاذبة للاستثمار، زي ما نشوف لما اتعمل مينا الدخيلة في اسكندرية. شوفوا دلوقتي اسكندرية والمنطقة المينا اللي حواليها عاملة ازاي، التحمت كلها بمناطق عمرانية، والتحمت بعد كده بالتبعية بمدينة اسكندرية. لما تيجي حتى على مدينة العريش، مدينة العريش فيها مينا تجاري ومينا حربي ومينا صيد. المدينة كلها قايمة على هذا المينا. فالمشروعات الموانئ تعمل كأقطاب نمو. يعني هنا بقى نكمل في اللوحة بقى، موانئ قائمة تعمل كأقطاب نمو اقتصادية. أنا خلي بالكم يعني الموضوع مش صعب، الموضوع سهل وبسيط جدا. بحاول أوقع الحاجات القائمة والاستخدامات الاستثمارية القائمة، وبوصي هنعمل فيها إيه. بعد كده المناطق المنماة اقتصاديا حول أقطاب النمو الاقتصادي اللي هي المناطق دي. اعتبرت ان دي اقطاب نمو اللي هي المواني، وبقول دي حواليها مناطق منمية اقتصاديا حول اقطاب النمو، ماشي. بعد كده مناطق تعدينية واستخراجية تستلزم مناطق صناعية لها. فين بقى؟ تقريبا اللون البني ده هو تقريبا الالوان البني اللي هي هنا دي، مش عارف اللون نخني او لا. فزي ما شفنا كده في الخريطة بتاعت اللي كانت عاملاها هيئة التخطيط العمراني، ان بيجي حوالين جنب المناطق الاستخراجية والتعدينية وبيعمل مناطق صناعية. بعد كده أراضي زراعية يجب الحفاظ عليها وتنميتها مكانيا. التنمية المكانية ممكن تبقى نعمل تجمعات عمرانية، ممكن نوسع في الرقعة الزراعية، يعني ممكن نستخدم الوديان أو مخارات السيول اللي موجودة ونعمل حواليها أراضي زراعية، وما نخليش المية تروح على الأرض أو تروح في الصحراء ولا الصحراء تشربها. فدي مقصود بيها تنميتها مكانيا. هنيجي نشوفها هنا هقوم محددة بالشكل ده.
بعد كده دي مناطق قرى سياحية ذات عائد اقتصادي للمحافظة. خلاص احنا حددناها اللي هي باللون الاصفر، دي كل دي قرى سياحية موجودة على شط البحر الاحمر. بعد كده مناطق بترولية للتنمية الاقتصادية ويستلزم لها مصانع بترول حتى سنة الهدف، اللي هي المناطق اللي هي دي مناطق البترولية. خلاص دي مناطق محميات طبيعية لتنمية السياحة الطبيعية. ما احنا قلنا ان السياحة في كذا نوع من السياحة، في سياحة طبيعية اللي هي سياحة المحميات، في سياحة ثقافية اللي هي سياحة المكتبات في والجامعات، في سياحة دينية زي المزارات الدينية سواء كانت مسيحية أو إسلامية أو يهودية. ففي سياحة شاطئية، في سياحة علاجية، في سياحة سفاري، في سياحة مغامرات، كل دي أنواع من أنواع السياحة. فاحنا قلنا المحميات الطبيعية هنا دي مناطق محميات طبيعية. بعد كده قلنا قمم الجبال الصحراء الشرقية تستغل في التنمية الاقتصادية بين قوسين مناطق ذات طبيعة خاصة. ممكن تبقى هي فين المناطق الجبلية دي اللي هي الألوان دي؟ يعني ايه مناطق ذات طبيعة خاصة؟ الحقيقة قمم الجبال دلوقتي في الدول العالم كلها ما بيسيبوهاش، بيعملوا عليها مشروعات تنموية في الاقتصاد. على سبيل المثال في اليمن في جبل اسمه جبل الصخر، ارتفاعه 2500 متر فوق سطح البحر. هتلاقوا قمم الجبال دي كلها تجمعات عمرانية سكنية، وفي كافيهات وفي فنادق وفي مشروعات ذات عائد اقتصادي. لما تروح برضو في سلطنة عمان هتلاقي برضو في محافظة مسندم قمم الجبال بيستخدموها في التسلقات والسياحة السياحة الخاصة بتسلق الجبال وكده. مش كده وبس، كمان ابتدوا يعملوا فوق مهابط طيران هليكوبتر ياخد الناس من تحت الارض يطلعهم فوق. مش كده وبس، ابتدوا برضو يعملوا شبكة طرق على الجبال بتتماشى مع الطبيعة الجبلية. فاحنا هنقول قمم الجبال دي هنعمل عليها مشروعات تنموية ذات تنمية اقتصادية بس بين قوسين ذات طبيعة خاصة. يعني ذات طبيعة خاصة يعني يتعامل معاها بيئيا من المنظور البيئي بشكل أدق. ماشي. بعد كده قلنا هنا مناطق يجب تنميتها اقتصاديا في السياحة الطبيعية للغوص. خدنا بقى كل الجزء الأزرق ده كده، دي سياحة دايفنج. ليه؟ عشان الكور الريف، الشعب المرجانية اللي موجودة، ودي من الشعب المرجانية النادرة برضو على مستوى العالم، ودي برضو يعني مش موجودة في معظم دول العالم يعني. بعد كده بعد ما خلصنا بقى الدايفنج خدنا بفر زون تاني وقلنا مناطق استزراع سمكي، إقامة مشروعات سمكية. مش استزراع، مش عايز أقول استزراع سمكي، عايز أقول دي مناطق صيد. لأن السمك اللي موجود في البحر الأحمر مش زي السمك اللي موجود في البحر المتوسط، مش زي السمك اللي موجود في نهر النيل. ليه؟ لأن السمك ده جودته عالية جدا، لأن هو أصلا سمك بياكل سمك. يعني أنت تخيل إن أنت بتاكل سمك أصلا بيتغذى على اللحوم، غير بقى السمك اللي أنت بترميله فطريات، بترميله خضرة، بترميله شوية ورق أو أعشاب. انما سمك البحر الاحمر من اجود الاسماك ومن انضفها يعني. ماشي. لاحظوا بقى ان هنا في لون هنا اللي هو اللون السائد شويه في اللوحه ده، اللون الاصفر ده. ونيجي هنا هلاقيه هنا شويه وهنا شويه وهنا شويه. دي ايه بقى يا شباب؟ دي سميتها مناطق تنميه اقتصاديا بعد سنه الهدف. يعني ليه بقى؟ يعني انا خلاص انا اكتفيت، عملت كل المشروعات بتاعتي، المشروعات الزراعيه، عملت المشروعات الصناعيه، عملت المشروعات السياحيه، عملت المشروعات الاستزراع السمكي، وبقى عندي اراضي كتيره فاضيه مش ملهاش مشروعات دلوقتي او ملهاش انشطه اقتصاديه دلوقتي. اقدر اقول عليها ايه؟ مناطق تنميه اقتصاديه ما بعد سنه الهدف. ليه؟ لان ما ينفعش اسيب مناطق فاضيه في اللوحه. احددها واقول دي مناطق تنمى اقتصاديا ما بعد سنه الهدف. وكده يبقى احنا خلصنا اللوحه، واللي يطبق على ده يطبق على بقية القطاعات، والموضوع سهل وبسيط يعني. وربنا يوفقنا ويوفقكم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وباي باي، مع السلامة.